تطور ملحوظ في أداء المنتخب الوطني لكرة القدم المصغرة بعد ما خسروا ضد أوكرانيا 9-1، هذه الخطرة خسروا ب8-1 ونقصوا هدف على رواح. زياني فاقلها وفحت، عرف روحه مع فيصل المينيو وتوحى في هذا المنتخب راح يدخل تاريخ الميمز مش تاريخ المنتخب. هذو لاعبين المنتخب، شفنا فيصل المينيو هو اللي عوض كريم زياني، وشفنا تايدر هو قائد الفريق. طاحت بك يا تايدر من المنتخب الاول وكأس العالم في البرازيل للمنتخب تاع الذر والتمهبي. بسم الله على بركة الله. والهدف الاول assist بالطالو هنايا، assist مش normal، توحى يتفرج normal كي تلعب ضد توحى في قلب الدفاع بصدرك ودير assist. وهذه محاولة المنتخب الوطني، توحى بعد ما تقلق وسجل على مرماه في المقابلة اللي فاتت هاتريك حب يعوض. عندك هذه التسديدات تاع توحى، انا ما فهمتش هنا هو ضربها ولا هي ضربت فيه وراحت للحارس. normalement تخليها تدخل يا الحارس، توحى راه تعب عليها هذا التسديد. وهذا الهدف الثاني، شوف هنايا كل لاعب شاد معاه واحد الا توحى اللي واقف وحده ومخلوع. يا عمري على هذه التسديده، قريب ما سجلنا منها الهدف الاول، تسديده cute. ورجعنا لحكاية توحى والشبكة مفتوحة. هنا شوف توحى وين راح وخلى المهاجم من وراه واحد. في الهدف الرابع توحى غلق على الحارس الرؤية ورفد رجليه، علاه وقفت ثمكه وليت راح ترفد رجلي، وهذه والله ما نسكت عليها. واخيرا درنا لقطة شابه في المقابلة لكم، هذا المراوغه مرمدوا طيحوا على وجهه. ما تقولوا ليش ظلمت السيد وراك جايبها من وراه. شفتوا واحد توما في كره مصغرة يطبق ال hors-jeu، توحى هنا كان مطبق ال hors-jeu في هذا الهدف. شوف كيفاش رفد يديه وراه يحتاج على الحكم، قال له تسلل. باش تتاكدوا باللي ماناش ظالمين، وتوحى قلب دفاع. شوف هذا التمريره مررها خاطئه وهرب خلى بلاصتو فارغة، ما فهمتش علاه مررها وطلع. ياك انت مدافع تقعد انت تاني، الله غالب عليه يلعبوا قدامه زوج خشبات. زيد تنمر علينا انت ثاني واخرج راوغ، شكون اللي راح يشدك؟ فيصل مينيو. فيصل مينيو ماهوش لاقي راسه كاع في ال milieu. والله ما عقلية يا الحكام، هذه normalement تحسبوها هدف، هاي ضربت في العارضة واش نزيدوكم خير من الهدف، normalement تحسبوها انا زوج. وهذا الهدف الوحيد اللي سجلناه هنايا، ثلاثة مع الشبكة وقريب ضيعناها، مزية سجلناه ومزيه ما كانش توحى ثم، لو كان توحى تضرب فيه وتخرج. انا نعرفوا كيفاش توحى هابط وحده وحده، مازال محتفل بالهدف اللي سجلناه، وحبابنا راهم زادونا السابع. واخيرا شفنا فيصل مينيو بان، فيصل مينيو كان يستنى وقتها تطلع الكره باش يدير مقصيه، ما يهموش واش من بلاصة يدير فيها المقصيه، المهم يطلع ويدير مقصيه ومن بعد يتفرج روحه ويقول لهم درت مقصيه ودرت اللي عليا.